في قرية بعيدة بين أشجار مديدة، كان يعيش عصفور صغير قلبه نقي كالنهر الغرير. كان يحلم أن يطير، أن يرى بحرا كبير، أن يلمس الغيم الأبيض، أن يحلق نحو النور البعد. قصة العصفور والحلم. قال يا أماه أريد أن أسافر، أبحث عن أرض فيها الحب عامر. قالت يا بني الطريق غريب، فيه خوف وفيه ليل كريب، لكن إن كنت صبورا قويا بالإيمان فإن الله يحفظك في كل مكان. طار العصفور فوق الحقول، يسمع أصوات نسيم يقول من يسعى بالخير لا يضيع، والحلم يزهر إن كان سميع. رأى أطفالا يضحكون في البيوت، يزرعون حبا يحملون قوت. ابتسم وقال ما أجمل الحياة حين تزرع بالخير في كل الجهات. لكن هبت ريح عاصفة والسماء صارت حالكة خائفة. ترجف قلبه وقال هل أعود أم أقاوم وأكمل الوعود. سقط العصفور فوق غصن يبكي، فأتى عصفور كبير حكيم يحاكي يا صغيري لا تستسلم للأحزان، فالنصر يأتي مع الصبر والإيمان. قام الصغير جفف الدموع وانى للحلم للعمر المسموع. من يزرع صبرا يحصد أمان، والأمل مفتاح كل الزمان. رأى الزهور تفتح في الطرق والنجوم تضيء مثل الحقيق، فقال سأكمل طريق طويل ما دام قلبي بالحب جميل. عاد العصفور إلى قريته الصغيرة، يحمل في جناحه قصة مثيرة، أن الدنيا رحلة فيها ابتلاء، لكن بالصبر تكسر كل العناء. قال لأصحابه لا تيأسوا يا أحد، فالحلم يصير واقعا. صنعتم سبل ابتسموا للحياة، غنوا كالعصفور الله يفتح بابا بعد كل سطور. فالعزيمة سر كل نجاح، والأمل يضيء مثل الصباح. نحيا بحلم نحيا بنور كالعصفور كالعصفور.